متابعينا اوفياء، مرحبا بكم في محلات جلال الديكور. امي الحبيبه، خالتي العزيزه، خالتي مدام، جدتي الحنونه، عمتي الانيقه. فيديو تاع اليوم حيكون فيديو متميز في عالم الكهرباء. جبنا اشياء جديدة راح نشارككم بها كسائر الفيديوهات اللي مالفين نخدموه معكم. تفضلوا معايا ونشوفوا الاشياء اللي وفرناها جديدة. نبداو على بركة الله بهذه الاناقة اللي وفرناها جديده، يعني اشياء كثيرة، كاين ال friteuse، كاين les panineuses، كاين الحديد، كاين بزاف اشياء تاع الكهرباء. نبداو على بركة الله. عندنا panineuse كما كتنزلنا زوج حبات، الله يبارك ما شاء الله، السعر تاعها 460 الف. عندنا موديل كيما هذه هكذا، شوفوا من الصغيرة الى الكبيرة، هذيك تزلنا حبه حبه كبيرة على كل حال 330 الف. عندنا وحده هذه 345 تزلنا حبه. عندك هذه ثاني تاع حبه 360 الف، يعني الله يبارك ما شاء الله. كاين موديل كيما هكذا هزلنا كبير، هاوليك هزلنا زوج حبات كبار، هذا السعر تاعو 550 الف. عندنا هذه 520 هاي ليك. وعندنا الموديل هذه الحجم الكبير تولي شوايه و panineuse 1150 الف، هذه تولي حتى هي شوايه هكذا وهكذا panineuse 1150 الف. هاي ليك انا الله يبارك متوفرة جديدة. عندنا حديد جبناه جديد صغير كيما هكذا ديال 310 الف. عندنا الحجم الكبير 360 الف. عندنا friteuse هاي اللي وفرناها جديدة، هذه فيها 4.8 لتر تقريبا 5 لترات. عندنا هذه 5.5 لتر 5 لترات ونص. وعندك هذه فيها 3 لترات، عفوا فيها 4.8 لتر بالتقريب 5. هذو كم هذه 5 ونص وهذو بالتقريب 5 لترات. هذه السعر تاعها 1450، 1495، هذه 1495. عندك هذه 1495 كيف كيف نفس السعر بالنسبة لهذه 1495 على بعضها. هاهم ليك خيري واختاري اللي تحبي. هذه ها هنا ليك غير تجيب لي كيما هكذا تفتح منا، نزيدو نفتحوها منا. هاي ليك تقلي البطاطا تاعك، ديري فيها اللحم، ديري فيها واش حبيتي. 1495 متوفرة في محل جلال ديكور. زيادة الى ذلك يا امي الحبة وفرنا لكم هذا ال mixeur، هاوليك mixeur مليح، هذا السعر تاعو 235. وعندنا الموديل هذا السعر تاعو 250 الف، 250، 235. نزيدو نشوفو معنا ال bouilloire. ال bouilloire وفرناه جديد، عندنا تاع ال inox كيما هذا يدير 195، وعندنا موديل هذا يدير 295، 195 و 295. هذا زجاجي حاجة مليحة. هذه بالنسبة للاشياء الكهرباء الجديدة. عندنا ثاني هذا ال batteur وفرناه جديد، هذا 160 في السعر تاعو، هاوليك. وعندك رحاية تاع قهوة أو التوابل بصفة عامة، هذه ب160 ألف. زيادة إلى ذلك عندنا les pétrins راني مازال متوفرين كما راكم تشوفوهم قدامنا كامل. عندنا الأحجام الصغيرة وعندنا الأحجام الكبيرة. عندنا هذه double crochet 1300 واط بومان دير 2,450,000. عندنا هذه 1200 واط، هاذيك السعر تاعها 2,200,000. عندنا كيما هذه القرونه نفس السعر 2,450,000. عندنا هذه دارت 1580، هذه دارت 1580 كيف كيف. عندنا الحجم الكبير واللي هي هذه بومان دير 2,950,000. عندنا بروفيكوك حاجة مليحة بزاف خلاص كامل inox، السعر تاعها 4,850,000. وعندنا الصغيرة تاعها واللي هي 3,300,000. زيادة إلى ذلك كاين أشياء كثيرة في الكهرباء. بالنسبة les batteurs عندنا موديل تاع 280، كاين هكا، كاين هكذا 320 ألف، كاين تاع 565، كاين بزاف. كاين ماكينة تاع القهوة اللي يحتاج القهوة ثاني يحب القهوة، هذه 2,200,000. كاينة كيما هذه ثاني 2,200,000. يعني les modèles كاين متوفرين، اشياء كثيرة للكهرباء متوفرة. les porte-manger ثاني يديو فيهم الاكل المتوفرة، هذيك هذه تاع 130 الف الحجم الصغير، كاين الكبيرة 270 الف. كاين ال blender الحجم الكبير اللي يحتاج 890، كاين كيما هذه هكذا 550، هذو يديروا لنا العصير. les robots الكبار 820 متوفر، 980 كبير متوفر. يعني كاين اشياء بزاف. l'aspirateur ثاني متوفرة، هاي ليك les modèles كامل متوفرة. هذو السعر تاعهم 1850 الف. وكاين اشياء كثيرة بالنسبة للكهرباء. متابعينا الاوفياء، اليوم حنا ركزنا لكم الاشياء الجديدة، وباذن الله نخصص لكم فيديوهات اخرى هذه الايام. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.